और तिलावत कुरान करीम से इस महफिल को मसरूर फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصفه أو انقص منه قليلا. ما شاء الله. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. ما شاء الله. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. سبحان الله. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه. ما شاء الله. الله أكبر. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. الله أكبر. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. صلى الله عليه وسلم. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. اللهم زد فزد. واذكر اسم ربك وتبتل
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ. لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. ما شاء الله. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. الله أكبر، سبحان الله. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. ما شاء الله. وذرني